إن الكركم هو نبات استخدم قديما منذ 400 عام، ذلك في الهند. بعدها سافر إلى جميع أنحاء العالم. يدخل في العلاجات التجميلية والطبية، كما يعطي للطعام نكهة مميزة، وهو من التوابل الذهبية، والسبب لونه الأصفر. كما يحتوي على نسبة من الزيوت الطيارة، لهذا يقبل عليه جميع الناس لأنه يشفي الكثير من الأمراض مثل الروماتيزم، ويعالج النقرس، وينشط إفراز العصارة الصفراء، كما يحمي من الإصابة بأمراض الكبد وقرحة المعدة. كما يقلل من نسبة الكوليسترول في الدم، كما يزود الدم بعوامل التخثر اللازم، ويقلل من بعض أنواع السرطانات. أما بالنسبة للحامل فإنه يخلصها من مشاكل النمش والكلف التي تصاحب الحمل عند بعض النساء، والذي يحدث نتيجة تغير الهرمونات، مما يزيد من هرمون الميلانين في البشرة. كما يخلصها من البقع الداكنة. كما يمكن عمل قناع من الكركم للوجه، أو مزج بذرة الكركم مع كوب من الماء، ثم عجنها جيدا إلى أن تصبح عجينة، ثم يتم وضعها على منطقة الوجه. وللكركم خصائص علاجية للمشيمة والبشرة، فهو مضاد للالتهابات وأي مشكلة تواجه الحمل، والسبب طبيعته المضادة للأكسدة. كما أنه يقوم بتجميل وجنتيك من أي عدوى فيروسية، نظرا لقدرته على تعزيز جهازك المناعي. كما يخلصك من البقع الداكنة التي تظهر على وجهك حتى تبقى نضرة مشرقة. إن الكركم يساعد على الهضم، ويعمل على تفادي الإمساك، ويخفف من حرقة المعدة وأمراض الجهاز الهضمي. كما يخفف ارتجاع المبيء، ويعتبر مهدئا لنزيف اللثة. إن الحامل بين الشهر الثاني والثامن يمكن للبروجسترون أن يجعلها عرضة للإصابة بأمراض اللثة. إن غسول الكركم يوقفه ويسيطر عليه. كما أن الكركم يمكن أن يؤثر في مشكلة تسمم الحمل، والذي يؤثر على 8% من النساء الحوامل، مع وجود مشاكل في البول أو الكلى أو الكبد. تحدث هذه الحالة بعد الأسبوع 20، عندما يكون ضغط دم الحامل مرتفع للغاية، لا خوف على الجنين، إذ تستطيع الحامل أن تلد أطفال أصحاء ويتماثلون للشفاء الكامل. لكن مع خطورة الحالة يمكن أن يؤدي الأمر إلى إعاقة أو وفاة الأم والرضيع إذا لم يتم علاجها على الفور. هنا تشير الدراسات إلى أن الكركمين المركب الرئيسي في الكركم يمكنه أن يقلل علامات الالتهاب عند النساء الحوامل، كما يساعد على منع تسمم الحمل. والمعروف طبيا أنه مع نسبة الالتهابات الزائدة أثناء الحمل يمكن أن يولد الطفل مصابا باضطرابات النمو العصبي، واضطراب طيف التوحد، أو اضطراب فرط النشاط. إن تناول الكركم يقلل من الالتهابات ويعزز من قوة دفاع الطفل. إن تناول الكركم أثناء الحمل، خصوصا في الأشهر الثلاثة الأولى، يحمي الجنين ويحافظ عليه من الأمراض الوراثية. كما يعمل على وقف نزيف الإجهاض، ويوصف للحامل كمكمل غذائي نظرا لتأثيراته القوية المضادة للأكسدة والالتهابات والسرطان والميكروبات أيضا. لكن الخبراء لم يحددوا بعد الكمية الآمنة للكركم التي ينبغي على الحامل تناولها أثناء الحمل، لذلك اجتنبي خلطه مع الطعام أو تناوله بشكل مباشر، فهناك مخاطر، إذ أنه يمكن أن ينبه الرحم، مما يسبب نشاط في خلايا العضلات الملساء، ويؤدي إلى حدوث تقلصات مبكرة في الرحم ونزيف مهبلي أو إجهاض، أو إصابة الجنين بتشوهات خلقية. والسبب استخدام الكركم بكميات كبيرة. باختصار، يدفعك الأطباء لتناوله، لكنهم يحذرونك من الإفراط والإكثار منه بشكل مباشر.